اعتقد انك بعد ما تسمع هالقصة راح يكون عندك شك بكل الناس اللي حوالينك. ممكن الناس اللي حولك يكونون ناس رهيبين ولطيفين، ولكن بعد ما تسمع هذه القصة بكل تفاصيلها وتوصل للنهاية راح تعرف انا ليش قاعد اقول لك هذا الكلام. قصتنا اللي راح نتكلم عنها اليوم هي قصة ماسومي هاياشي، الامرأة اللي قتلت كل سكان قريتها. Masumi Hayashi is one of Japan's most notorious female murderers. She was sentenced to death in 2002, but has been petitioning for a retrial ever since. This case is called the Wakayama Curry Murders. يس، هلا مرحبا فيكم جميعا يا اخوان بحلقة جديدة من قصص عبد الله. هلا وسهلا بالجميع يا اخوان، شو الاخبار؟ ان شاء الله كلكم بخير. اخيرا يا اخوان، يب لا تحسب انك حلمان ولا حاجه، حلقه جديده من سلسله قصص عبد الله. حاب في البدايه اقول لكم يا اخوان اذا ما كنتم مشتركين بالقناه اشتركوا بالقناه، ولا ماسومي هاياشي ترى احتمال ادلها عليك. دقيقة صرت ما ادري وش قصتها، بس دير بالك اشترك بالقناة اذا ما كنت مشترك. القصة هذه كاملة يا اخوان تم اعدادها عن طريق الاسطورة جمال، والقصة هذه هي قصة حقيقية. راح تلقون رابط حسابات الكاتب الاسطورة تحت في مواقع التواصل. ما ابغى اطول، قصة جدا رهيبة وتخوف بنفس الوقت وحقيقية فوق كل هذا. علشان كذا خلونا نبدأ في احداثنا. ماسومي هاياشي هي امرأة يابانية انولدت في تاريخ 22/7 عام 1961 في منطقة اسمها واكاياما. ماسومي كانت تشتغل كمندوبة مبيعات في أحد شركات التأمين، وزوجها وقتها كان عنده شركة تصنيع مواد مبيدة للنمل الأبيض. حياتهم المادية كانت ممتازة مقارنة بجيرانها أو حتى بالمنطقة اللي كانت ساكنة فيها. وضعهم المادي كان جدا ممتاز. بيتهم اللي كانوا ساكنين فيه كان أكبر بل أجمل بيت موجود في هذيك القرية. برضو كان عندهم سيارة BMW كانوا يطلعون يتمشون فيها، وكل السكان كانوا يغارون منها لأنهم ما يمتلكون مثل الممتلكات اللي تمتلكها عائلة ماسومي. ولكن مع الأسف ماسومي كان عندها صفة سيئة شوي، أو ممكن تكون سيئة كثير. الصفة هذه وبحسب الكلام اللي يتناقلونه سكان قريتها هي الأنانية وشوفة النفس. ماسومي كانت تتعالى على كل سكان قريتها وكانت تشوف نفسها عليهم كلهم، حتى أنه في واحد من جيرانها صرح وقال أنه ما كنا نعرفها ولا في أي أحد من سكان القرية يعرفها، من كثر ما أنها كانت تشوف نفسها فوقهم ولا تختلط ولا تجتمع وياهم أبدا. وزاد على كلامه وقال أنه لنا الآن 3 سنوات ما تواصلت مع أي أحد من سكان القرية، ولما كانوا أولاد الجيران يلعبون بالحارة ما كانت تخلي أولادها يلعبون معاهم. حرفيا كانت تشوف نفسها بشكل مو طبيعي. كل التباهي هذا وشوفة النفس كانت مكتسبته من منصب زوجها وقديش انه هو عنده شركة واموره طيبة، فاهمين؟ ولكن مع الوقت زوجها تعرض لحادث بالشغل وصار ما يقدر يشتغل زي زمان، واضطر انه يكمل باقي حياته وهو قاعد بالبيت، وصاروا عايشين على الراتب اللي زوجته تاخذه من شركة التأمين. ولكن مع هذا كله ماسومي برضو كانت شايفة نفسها، والأنانية قاعدة تزيد بالعكس ما كانت تنقص. استمرت حياتهم يا اخوان بهذا الشكل لما وصلنا لعام 1998. في المنطقة اللي كانت ماسومي هذه ساكنة فيها كانوا عندهم حدث يصير كل سنة، والحدث هذا مشهور بالمنطقة اللي كانوا ساكنين فيها. الحدث هذا يا اخوان معروف باسم مهرجان ماتسوري. المهرجان هذا بكل اختصار كان يجمع كل سكان القرية بمكان واحد وكلهم يطبخون وياكلون مع بعض. الحدث هذا كان يعني لكل سكان القرية، وكانوا ماخذين الحدث هذا كحفلة لكل سكان القرية، وكانت منها فرصة انه كل سكان القرية يجتمعون ويحتفلون مع بعض. في يوم 25/7 عام 1998 جاء يوم الحدث، يوم مهرجان الماتسوري، وبالفعل اجتمعوا كل نساء القرية وبدأوا يطبخون ويستعدون لهذا المهرجان. كان المهرجان فيه كثير طبخات، وكان أهم طبخة كانت موجودة في هذا المهرجان وفي هذه القصة بالتحديد هي طبخة الرز بالكاري. على العموم خلصوا طبخ، بدأ المهرجان، كل بدأ ياكل والوضع ماشي زي العسل. ولكن فجأة كل حاضرين هذا المهرجان بدأوا يحسون بألم. في ناس كانوا يحسون بألم بمعدتهم، وفي ناس الله يكرمكم بدأوا يستفرغون، وفي رجل من الرجال اللي كانوا موجودين بدأ يعاني من مشاكل في قلبه. حرفيا المهرجان هذا انقلب من مهرجان وحفلة والوضع كان جدا سعيد إلى مصيبة، ومصيبة كبيرة ما هي صغيرة. لحسن الحظ انه كان في موجود طبيب بين كل الحضور اللي كانوا في هذا المهرجان، فبدأ الطبيب مباشرة يروح للاشخاص اللي كانوا يعانون من ألم في معدتهم، وبعد ما كشف عليهم شخص حالتهم بانهم يعانون من تسمم غذائي. ومن ثاني يوم الصبح تم نقل كل الاشخاص اللي كانوا يعانون من هذا الألم الى المستشفى. وبالفعل تم نقل كل المصابين للمستشفى، وبالمستشفى كشفوا عليهم وتم تشخيص هذا التسمم اللي أصابوا فيه بتسمم السايانايد.
السيانايد هو عبارة عن مواد كيميائية مخلوطة مع بعض، والسيانايد هذا عادة يستخدم بمواد التبييض والتنظيف. وبين وبينكم اتوقع كلنا عارفين مين الشخص اللي عنده شركة تصنيع مواد كيميائية. عدد الاشخاص اللي انصابوا من هذا التسمم كان 63 شخص، وعدد الاشخاص اللي ماتوا كانوا 4، ومنهم كان ولد عمره 16 سنة وبنت عمرها 10 سنين. باشرت على طول السلطات بالتحقيق، وبعد مرور اسبوع كامل تبين انه السم هذا كان محطوط في طبخة الرز بالكاري اللي قلت لكم عنها. وقالوا هالمرة بعد ما خلصوا التحقيق ان السم اللي كان موجود هو سم اسمه زرنيخ مو سيانايد، والزرنيخ هذا برضو عبارة عن مواد كيميائية مخلوطة في بعضها ويستخدم لقتل القوارض والحشرات. القضية انتشرت يا اخوان بكل اليابان وعملت ضجة جدا كبيرة، خصوصا انه مصيبة مثل هذه صارت في حدث جدا مهم اللي هو حدث مهرجان الماتسوري، اللي اساسا كان مفروض يكون عبارة عن فرح وسعادة. التحقيق استمر لمدة شهرين، والمشتبه الوحيد اللي كانوا كل الناس توجه له اتهام مباشر هو ماسومي هاياشي بطلة قصة اليوم. السبب الاول اللي كان يخلي الناس تقول انه ماسومي هاياشي هي اللي سوت هذه الفعلة، واحد انها شايفة نفسها على كل الناس وما تطيق احد. اثنين، السم اللي كان موجود هو سم الزرنيخ اللي هو عبارة عن مواد كيميائية تستخدم لقتل القوارض والحشرات. تدلنا كلها الشغل زوجك مو عنده شركة ويصنع فيها مواد كيميائية علشان يقتل النمل الابيض. هذا بحد ذاته سبب كافي كان يخلي الناس تعتقد وتقول انه المتهم الوحيد في هذه القضية هي ماسومي. صاروا سكان القرية يضغطون على الشرطة وقاعدين يحاولون يقنعونهم بشتى الطرق انه ماسومي هي الفاعلة وامسكوا عليها. وبعد كثير من الضغوطات اللي جات على الشرطة اجتمعوا عدد من الضباط والاعلام وراحوا لبيت ماسومي واعتقلوها هي مع زوجها. بعد ما اعتقلوهم الشرطة على طول وجهت تهم بتسمم ال 63 شخص، وجهوا عدة تهم الماسومي، منها تهمة قتل الأربع أشخاص ومحاولة قتل ال 63 شخص اللي انصابوا بالمهرجان. وفوق هذا يا إخوان اتهموا الزوج بالنصب والاحتيال، لأنه برأي الشرطة أنه هو فبرك المرض حقه علشان ياخذ راتب وهو قاعد بالبيت بدون ما يشتغل. وبرضه قالت الشرطة أنه في عام 1997 ماسومي هذه سممت صديقة لها، لا وحاولت برضه أنها تقتل زوجها علشان تحصل على ثروته كاملة. وكل الطرق اللي كانت قاعدة تحاول أنها تقتل زوجها فيها كانت عن طريق التسميم بالزرنيخ، نفس الطريقة اللي سوتها في المهرجان. يا عمي ايش المرض هذا؟ مع التحقيق يا اخوان اللي كان قاعد يصير، تخيلوا لقوا اثر للسم اللي استخدمته ماسومي في المهرجان على راسها. كان السم موجود بين خصل في شعرها، وكان برضو اثر السم هذا موجود في بيتها بعد ما فتشوه. واكدوا في النهاية انه المادة المستخدمة هذه اللي هي مادة الزرنيخ اخذتها ماسومي من معمل زوجها. وفوق هذا برضو كله اهل القرية قالوا للشرطة ان ماسومي في الحفلة هذه او المهرجان اللي سويناه كانت موجودة ويانا، كانت مسوية نفسها اجتماعية، وانه خلاص انا حبيت اهل القرية وبقعد وياهم. ولكن الصدمة يا اخوان ان اهل القرية كانوا يقولون انه ماسومي هذه كانت قاعدة مع القدر اللي فيه الرز لمدة 40 دقيقة لحالها، وهي مدة يا رجل أكثر من كافية بأن تخلي ماسومي تحط السم بالقدر وتسمى كل سكان أهل القرية. جاء وقت محاكمة ماسومي، ووقتها ماسومي كانت قاعدة تقول إنه أنا بريئة ومظلومة، وكل الكلام اللي أنتم قاعدين تقولونه هو مجرد افتراء لا أقل لا أكثر، ما عندكم دليل واضح. مع كل هذا كانت قاعدة تجحد، مهما كانت الأدلة قوية اجحد عزيزي المتابع. هذا الشيء اللي كانت ماسومي قاعدة تسويه. ولكن الصدمة الكبرى يا إخوان في قصتنا اليوم انه في عام 2002 حكم على ماسومي بالاعدام، ولكن ما نفذوا الحكم وقتها لانها كانت تعترض وتطلب استئناف وتسوي السوالف هذه. مرت سنين يا اخوان والى الان الحكم ما تنفذ. بعام 2009 رجعت نفس الشيء، ماسومي اعترضت وقالت انا بريئة وانه انتم قاعدين تتبلون علي، ابغى اطلب صراحة اعادة النظر في المحاكمة هذه، لا تنفذون الحكم لسه. الغريب بالقصة هذه يا اخوان انه المحكمة عندهم الى الان ما اتخذت قرار، والى يومكم هذا ماسومي موجودة في السجن قاعدة تنتظر الحكم حرفيا، ويمكن في اي لحظة ينفذ الحكم ويعدمونها او حتى يطلقون سراحها في اي وقت. اوكي يا اخوان، هذه كانت قصتنا اليوم، قصة حقيقية من جد. القصة هذه احداثها كاملة صارت زي ما ذكرتها، وذم طبعا على الكاتب، ولكن قصتها غريبة جدا. وبنفس الوقت اللي انا مستغرب منه انه تأجيل الحكم هذا ليش؟ هل يعني ما في دلائل كافية انه تثبت عليها كل هذه التهم؟ الله اعلم، يعني معلوماتي في القانون كذا صغيرة جدا ما اعرف. ولكن اعطونا رايكم يا اخوان بالقصة، وانتبهوا عاد من اللي حواليكم. اتمنى عاد القصة عجبتكم. قولوا لي لو كنتوا تبغون ننقل قصص جرائم وقصص كذا قضايا وحركات تحت في الكومنتات علشان اعرف انه هل نستمر بالنوع هذا من القصص ولا نرجع للقصص اللي احنا متعودين عليها. شكرا على المشاهدة، يعطيكم الف عافية، اشوفكم ان شاء الله على خير الفيديو الجاي. كان معكم عبد الله، يلا سلام.